الملك المؤسس عبد العزيز آل سعود من أرض اللجوء إلى الإمارة الكبرى. هزم آل سعود وأميرهم الإمام عبد الرحمن بن فيصل آل سعود أمام قوات محمد بن عبد الله آل رشيد في عام 1891، وفروا من الرياض في منطقة نجد التي كانت تحكمها الدولة السعودية الثانية، منكسرين فارين هائمين على وجوههم، يستجدون عطفا من أمراء المناطق وشيوخ القبائل في شبه الجزيرة العربية، حتى عطف عليهم العثمانيون وأمروا حاكم الكويت محمد آل صباح بأن يؤويهم في حمايته، وأصبحت الدولة السعودية أثرا من الماضي. كان عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود حينها في 5 من عمره، لكنه لم يكن كباقي الأطفال، فابن الأعوام 5 في رحلة الشقاء تلك كان يتألم لملك زال ولحال تبدل إلى غير حال، فكيف مضت به الأيام لأن يؤسس واحدة من أعظم الدول العربية والعالمية. السيرة الذاتية: عبد العزيز بن عبد الرحمن بن فيصل بن تركي بن عبد الله بن محمد بن سعود، من مواليد عام 1876. أبو تركي مؤسس المملكة العربية السعودية الحديثة، أو ما تعرف بالدولة السعودية الثالثة، وهو الحاكم 14 من سلالة آل سعود. ترعرع منذ صغره في بيئة سياسية تعصف بها الحروب والفتن والمناحرات. تلك الدروس التطبيقية والتجارب اليومية أدت لتكوين شخصيته السياسية في وقت باكر من عمره، دون أن يلتحق بالمدارس السياسية أو العلوم النظرية، إضافة إلى أنه تلقى علوم الفقه والشريعة وحفظ القرآن الكريم وهو في 10 من عمره. الطريق إلى الحكم: قضى عبد العزيز شبابه وهو مهجر في الكويت، وينتقل منها خفية إلى أطراف شبه الجزيرة العربية، يبني صداقات وعلاقات ودية مع الحكام والأمراء، ويستخبر منهم أحوال منطقة نجد القابعة تحت حكم آل الرشيد، ويعد العدة لاستعادة حكم أسلافه. في العام 1902 تمكن عبد العزيز من إقناع والده بأن استعداداته لاستعادة الحكم أصبحت على أتم الجاهزية، وقد فتح قنوات تواصل مع قبائل نجد التي استجداه بعضها للعودة والإجهاز على حكم آل الرشيد، وقطعوا له الوعود بمؤازرته، كما قدم تطمينات للقبائل التي انحازت لآل الرشيد وبقيت على الحياد بأنه لن يعاديهم ما لم يعادوه. وكانت معركة الرياض هي ما يحدد مصير عبد العزيز، وأول قلاع نجد في وجه الشاب الطامح للملك. استعادة الرياض: في 14 من يناير عام 1902 عزم عبد العزيز على استعادة الرياض، ووصل إلى مشارفها ضمن مجموعة من الفرسان يبلغ عددهم 60 رجلا، منهم 10 من عمومته من آل سعود. وتحت جنح الظلام وضع عبد العزيز خطة محكمة عبر تقسيم المقاتلين إلى 3 مجموعات على الشكل التالي: المجموعة الأولى قوة احتياطية عددها 20 رجلا، تكون على مسافة قريبة من الرياض، فإذا حل الصباح ولم يصلها خبر من عبد العزيز فعلى أفرادها أن ينجوا بأنفسهم، إذ قد يكون عبد العزيز وأتباعه قد قتلوا، أما إذا استولوا على الرياض فسيأتيهم خبر من عبد العزيز للحاق به. المجموعة الثانية عددها 30 رجلا بقيادة أخيه محمد بن عبد الرحمن، تختبئ في إحدى المزارع خارج أسوار الرياض حتى تصلها الأوامر من عبد العزيز، ومهمتها حماية ظهور المجموعة الثالثة. المجموعة الثالثة عددها 10 رجال، وهي رأس الحربة للقوات، يقودها الأمير عبد العزيز لدخول الرياض، وقد كان لقلة أفرادها أثرها في سهولة دخول المدينة في ظلام الليل. تمكنت المجموعة الثالثة من الوصول إلى محيط قصر المصمك الذي يقيم فيه والي آل الرشيد على الرياض الأمير عجلان بن محمد، وانضم إليها تباعا أفراد المجموعة الثانية. نصبوا كمين محكما على مداخل القصر، وفي ساعة الشروق
خرج عجلان برفقة رجاله من القصر، فأطلق عليه عبد العزيز النار وأصابه، ودار اشتباك بين حامية القصر ورجال عبد العزيز. تمكن خلاله عجلان من الانسحاب إلى داخل القصر، فلحق به الأمير عبد الله بن جلوى أحد فرسان عبد العزيز فأجهز عليه، وتمكن فرسان عبد العزيز من دخول القصر وبسط سيطرتهم عليه بعد أن أعلنت حامية القصر استسلامها ووضعت نفسها تحت تصرف الأمير عبد العزيز. كان أهالي الرياض في ريبة من أمرهم، إذ كانت الإشاعات تتواتر ولا أحد يدري حقيقة ما جرى في قصر المصمك، حتى نودي في مآذن الرياض أن الحكم لله ثم لعبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود. استعادة نجد. بعد استعادة الأمير عبد العزيز مدينة الرياض عام 1902 توجه إلى المقاطعات الجنوبية من نجد، وهي الخرج وحوطة بني تميم والحريق والأفلاج ووادي الدواسر، خاصة وأن هذه المناطق كانت تكن ولاء لآل سعود، وهي تلك المناطق التي ظلت تشكل ملاذا آمنا لآل سعود عندما كانت تداهمهم الحملات العثمانية الموجهة ضدهم. واتجه شمالا فضم مدينة الشقراء، وتبعها كل من بلدات ثادق والوشم والمجمعة وسدير. وقبل نهاية عام 1904 تمكن عبد العزيز من استعادة محافظة القصيم وبلدانها في مواجهات ركيكة للغاية وسريعة وخاطفة مع آل الرشيد، الذين كره الناس حكمهم لقساوتهم وبغيهم. كما أن الدور الأكبر لتقدم عبد العزيز كان عدم مساندة العثمانيين لآل الرشيد، كما حصل في عندما أطاح آل الرشيد بحكم عبد الرحمن آل سعود. وحتى العام 1915 حصل عبد العزيز آل سعود على اعتراف من الإمبراطورية البريطانية بسلطته على مناطق نجد والأحساء والقطيف والجبيل عبر معاهدة عرفت باسم معاهدة القطيف، والتي كانت أولى الجولات السياسية الرابحة للأمير عبد العزيز. فبعد كسبه ثقة جمهور القبائل والعشائر في الداخل، أراد فرض سيطرته وسلطته ودعم شرعيتها خارجيا، وقد نال اعتراف بريطانيا وأمراء قطر والشارقة والبحرين وعمان الموالين لإمبراطورية بريطانيا والمناوئين للحكم العثماني في منطقة الحجاز. السيطرة على الحجاز. قضى عبد العزيز أعواما وهو يرتب بيته الداخلي، يشرف على الإمارات والعاملين عليها، ويهدئ الفتن الداخلية، ويجهز الجيش والجند. فالحجاز التي يحكمها علي بن الحسين بن علي الهاشمي شقيق والي العراق الملك فيصل أصبحت مرتعا لكل معارض السلطان عبد العزيز آل سعود، ولجموعهم وقربهم من السلطات العثمانية التي كانت لا تزال تسيطر على المنطقة العربية برمتها. أصبحت تشكل خطرا على إمارة آل سعود في نجد، فأعد العدة في العام 1924 وتوجه بقواته لحصار جدة. دام الحصار نحو 12 شهرا. أجبر الهاشميون خلال ذلك الحصار على توقيع معاهدة تسليم جدة في ديسمبر من العام 1925، وبذلك أصبحت الحجاز كاملة تحت سيطرة عبد العزيز ابن عبد الرحمن آل سعود. المملكة العربية السعودية. بعد كفاح دام 30 عاما سيطر بموجبه آل سعود على 14 منطقة إدارية، أصدر أمر ملكي في 19 من سبتمبر أيلول عام 1932 يقضي بتوحيد المناطق جميعها تحت اسم المملكة العربية السعودية، يحكمها الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن آل سعود. وألحق الأمر الملكي بقرار حدد فيه تاريخ 23 من أيلول يوما وطنيا تحت اسم عيد الاستقلال السعودي. الملك عبد العزيز خارجيا. كما ذكرنا مسبقا، فإن الملك عبد العزيز آل سعود كان رجلا سياسيا بارعا، ولحداثة دولته فقد بنى الملك عبد العزيز علاقات ودودة مع دولة الجوار والقوى العالمية، متجنبا الخوض في أي خلافات بعيدا عن تلك التي تهدد مصالحه. وخلال الحرب العالمية الثانية
رغم أنه كان في صف الحلفاء إلا أنه اتبع سياسة النأي بالنفس ولم ينخرط في تلك الحرب التي كانت خسائرها أكبر من مكاسبها حتى بالنسبة للمنتصرين. وعلى خلفية نزاع على مناطق حدودية بالقرب من اليمن دارت مواجهات بين قوات آل سعود وقوات الإمام يحيى حاكم اليمن، إلا أنها كانت متقطعة ومحدودة بمناطق الخلاف فقط، وانتهت باتفاق مكة الذي أوضح حدود كلا البلدين وأقر إقامة علاقات ودية تربط بين الشقيقتين العربيتين. موقفه من إسرائيل. خلال حرب عام 1948 ناصر الملك عبد العزيز القضية الفلسطينية وقدم الدعم العسكري والمالي لثوار فلسطين، كما دعم التحالف العربي لمواجهة القوات البريطانية الداعمة لإسرائيل في المنطقة. وتعددت المواقع والمعارك التي شاركت فيها القوات السعودية والمجاهدون السعوديون على أرض فلسطين، ومن أشهر المعارك التي شارك فيها الجيش السعودي ضد الاحتلال الإسرائيلي في فلسطين معركة دير سنيد وأسدود ونجبة والمجدل وعراق سويدان والحليقات وبيرون إسحاق كراتيا وبيت طيمة وبيت حنون وبيت لاهية وغزة ورفح والعسلوج ووتبة الجيش وعلي المنطار والشيخ نوران. كما قامت القوات السعودية بنسف أنابيب المياه وعرقلة سير القوافل التي كانت تمد الجيش الإسرائيلي بالمؤن والذخائر. كما حصلت معركة مع القوات الإسرائيلية عين خفر قرب قناة السويس وقام فيها 8300 جندي سعودي بالصمود والتصدي للجيش الإسرائيلي المكون من 31,000 جندي و600 جندي بعد اشتباك ومحاصرة للجنود السعوديين لمدة 4 أيام. صمد فيها وانتصرت القوات السعودية، وانتهت المعركة بأسر 476 جنديا إسرائيليا، وقتل فيها 1784 من الجنود السعوديين البواسل. النهوض بالمملكة. أولى الملك عبد العزيز اهتماما بالغا في تطوير المملكة العربية وإلحاقها بركب الدول المتقدمة، حيث كانت من أولى أولوياته الاهتمام والإشراف المباشر على قطاع الصحة والتعليم، ولاحقا قطاع الطاقة، وهذا ما نلمسه اليوم واقعا، حيث تتصدر السعودية المراتب الأولى في لوائح الترتيب العالمي من حيث الاقتصاد والصناعة والطاقة والصحة والتعليم وجودة الخدمات. وكما حال كل الملوك والزعماء، فإن في الرأي انقساما عربيا وسعوديا حول شخصية الملك عبد العزيز، بين الذين يرونه مؤسس المملكة العربية السعودية الحديثة ومنقذ البلاد من الفتن والتفرقة، وبين من يراه مستبدا انتزع السلطة بالنار والبارود، باني إمبراطورية أسرة آل سعود المتصرفة بخيرات البلاد. وأنت عزيزي المشاهد، مع أي الفريقين تذهب؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.